السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم اخوكم ريان OCMZ. اخيرا رجعنا لل survival game او بشكل عام ماينكرافت. طبعا ليش قطعت عن ماينكرافت في القناة وما صرت انزل؟ لعدة اسباب. السبب الاول ان هالسبب راح يختص في survival game او ال server هذا بشكل عام. ال server هذا The Hive ماخذ فيه ban، وال ban كان 15 يوم تقريبا، ف مدة 15 يوم اللي تقريبا اسبوعين ما قدرت انزل. وفي نفس الوقت الحمد لله قدرت اوصل 25,000 مشترك، فشكرا على الدعم اللي جاني. ويعني اني وصلت 25,000 مشترك، رحت لمهم وكلمتهم، راسلتهم على اساس انهم يعطوني ال YouTuber اللي هو اذا ضغطت tab يجي اسمك كذا YouTuber بنفسجي زي اغلب ال commentator. على العموم كلمتهم وقلت لهم اني ابغى YouTuber ما ادري ايش، ف قالوا لي انك ما تنزل عن سيرفرنا The Hive، وفي نفس الوقت كنت يعني ماخذ ban، يعني كيف انزل وانا ماخذ ban؟ على العموم خلاص رجعنا لل survival game ان شاء الله، ورجعنا للماينكرافت بشكل عام. ان شاء الله راح ننزل custom مابات اذا قدرنا، و Hunger Game واشياء ثانية. ف بس خليكم مع المقطع، ان شاء الله هالاسبوع راح يكون كله ماينكرافت. اعتذر للحقين COD، لكن عطيناكم شوي يعني مقاطع في الاسبوع الماضي او الاسبوعين الماضيات، ف هالاسبوع راح يكون ماينكرافت عشان اقدر اخذ ال premium، لان اذا نزلت مقاطع باخذ premium او ال VIP حق اليوتيوب YouTuber. ف yep خليكم مع المقطع ومع السلامة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مع اخوكم ريان اوسم زيد، معنا فيصل. يا هلا هلا. ورجعنا survival game. yep، يلا يلا يلا، 5 survival game 7. الحين ريان تدري انا قلت لك صح من اول، ما ادري اذا هذا ال map ترى من تصميم لعبه BioShock. BioShock اما قال لك والله. كويس. طب اخذتها كلها. يلا شو اسمه الجسر. 3 دز طحت. روح فيصل. بس ما مت ما مت. شلون قست النقزه قبل شوي؟ هذا فيه بش. والله قلت وش ذا ال hack؟ لا لا يمديك تنقز. طيب يلا okay، انا ترى دعست. جيت. وراي أوه، واحد دمع مع سيف. سيف ايه. لا لا هو جنبنا، دس دس دس. اوه في chest، ايوه خذ خذ. خذ خذ. كم؟ اي في سيف. what ماخوذ التشيستات. انت ريان انت. ما كان بعيد ولا ملقلق. ملقلق تو. اجل ال chest ترى فيه شيء الظاهر لانه ما طلع لي. اصبر. اشارتي خضراء. ذا. 3 ولا 4؟ 3. دبن سيف هو الوسخ. خشب ما معك axe اي شيء؟ لا والله ما معي. انت دس دس، ما عليك ما عليك، هو وراك هو. دس دس ما معي دس. الا chestplate وذا. كف كف قاعد يطقك، كف كف. اتوقع ان هنا كف، كف. حشرة. خذ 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 خذ. لا لا في قدام. ترى طلعت انا الجهة الثانية. okay بجيك بجيك. امسك معي سيف، ارجع ارجع ارجع. ها ها. اوه جري واحد مدرع. انت بت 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 بت. يلا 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 برجع لك. ها، ها. هذا انت، إيه، هذا انت، امسك، انت. امسك. يلا يلا. دس دس. يقطع شكل مع chestplate هذا. يلا يلا مشي مشي، كثرة تغلب الشجاعة. كفو. كفو كبير فيصل. لا، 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 لا. وين تطلع؟ كفو. كفو. فلنتقاسم هذه، إيه. okay. امسك اجل. هذا سمى ال game بتاعك. معك سيف هذا iron stone. لا لا انت اخذته، انت اخذته. طيب امسك axe وامسك bow، امسك نار. ما ادري في بحر هنا ولا لا. لا امسك سنارة تحتاجها في البحر عشان تخرب هذا يعني وزنية وزي كذا. okay. معي حبة diamond على مني. شري لك diamond. روح. okay. اوه دور، دور، ترى ما حبة دور شيء. gold. والله اني نسيت ذا يا اخي، كل ما ذا ايه فهمت انت بس. إيه، فاهم عليك، انا افهمك انا على طول ترى. اوه هنا التطوير. yep yep. شوف لقيت stick. كيف لقيت لك سيف؟ سيف stone. شوفوا. والله الغرفة ذي جامدة. وين chest spawn حقه؟ هذا chest spawn هنا، تعال. اصبر. وين؟ تعال. انا ترى والله انا اللي اكتشفته يعني حصريا مني انا، من كويس. اخوياي يعني، مو بالاسلوب ذا. انا يعني اول واحد لعبت مع عبد الرحمن. شفت لقيت chest spawn هنا. افتحه، تعال افتحه. اصبر خلينا نشوف. لا فاضي، طم القهر فاضي. جاء واحد خذها، يمكن هو اللي خذ ال chestplate. طيب هي. يمكن هو خذها. هلا. اضغط right click بس على شو اسمه؟ على التفاحة على طول اكلني اياها. يمكن ملقلق انت. يمكن ملقلق. اصبر راح اسوي خبز. اوه معي حبة iron، كفو. حبتين ولا حبة؟ حبة iron حبة diamond. كويس. طيب. بسوي بس خبز، سوي جزرة ذهبية، سوي جزرة ذهبية انت. معك جزر؟ معي حبة واحدة. okay، معي golden كان تبغى. خلاص انا سويتها. باقي لي سروال. والله اني اول مرة العب في ذا ال map، مو مرة، ثاني مرة، بس اول مرة مت. لا لا، انا اقول لك ما لعبت يعني. وين رحت انت فيه؟ وراك. طيب تعال تعال. طلع من عندك؟ اي تعال تعال، مش. okay. اوريك مكان قاعدة. ارقى مع السلم، تعال تعال، ارجع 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 ارجع. يلا. والله انك حللت ام ال map. دهبل. هنا في chest ات واجد حلو، بس يفتح منها خمسة من أربعة. يمديك، هي لازم تجيك كذا تنط، ايوه زي كذا سو يمديك. طب وراه يدمجني اذا ذا. كفو، تعال ادخل من هنا، ترى كلها ما تفتح على فكرة، يفتح منها بعضها. wow، بس ما تفتح كلها. طيب ليش شكلها مغري؟ والله شكلها okay، هذه ما نحتاج منها شيء. okay. هذه مشكلتها انه ما يفتح كلها. اكيد ما راح تفتح كلها. بس والله شكلها جامد. اقول لك هذا من اختراعاتي فقط لا غير. هي ريان شوف يدي سيف. yep. امسك سنارة، امسك معي سنارة انا. معي سنارة. طيب وين نروح الحين؟ نروح ال hub. لا لا، من هنا تعال نرجع من هنا. يا اخي مشكلة الماوس عندي، استغفر الله. ابو تشلب. يعلق. والله يا اخي ايش رايك في ال map؟ كويس؟ map حلو، بس مشكلته يعني اللي جهاز مو بقوي وما يتحمل. بتجي drop ات و lag وقرف. ولا ال map مرة top. تعال تعال شوف من هنا، تعال تعال بعد. عندي hack ثاني انا. ايه هذا هو. ايوه هذه، انت خل وجهك فوق، لا تخلي وجهك تحت، خل وجهك فوق كذا. اخس. صعبة شوي. تسقع في ذي. زي كذا، وزنها، عطها وزنية. تخيل يطيرني برا ال map، يقطع من القياس. زي عبد الرحمن طيره برا ال map. اما فاي. ووو كفو. طيب وبعدين؟ بعدين تطلع دور chest ات. فين chest؟ في ذا. اوه سروال ما عندي، غريبة. امسك سروال. لا لا لا، لقيت هنا اثنين. طيب نروح. فرق من هنا تعال. wow والله ان ال map يروع، اقسم بالله يروع. تهبل. في chest، ها كفو wheat. راح تجيني غدرة، بس انتبه، انا ما احب اللي يكون غدرات واجد. ارقى فوق. ايش الدرجة اللي يدوخ؟ okay dokey. مسكرة كلها. لا مفتوحة. ما في شيء. حمام معليش اسف. نلقى فوق. خلنا يعني نفتش map وزي كذا. okay. boots، تبي boot خذ boot. عندي boots مسكرة. ارقى فوق زيادة. يا ليل. عندك lag انت، خلينا نشوف اشارتك كم؟ 4 اشارتك، طيب ليش غريب؟ لا كويس، ما في lag. بس كان في طعم الدوخة. انا اللي حست. تعال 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 وين رحت انا؟ ادخل من هنا، ادخل تعال. تسكر علي؟ افسخ نفسي، لا بتروش انا الحين. شوف روش، يلا يلا صب مويه. محجوب يا حبيبي. معي boot iron، والله اني فاهي. بس يلا خلينا نرجع. نرجع بعد زيادة؟ ايه زيادة. يلا. سبيكة. تستهبل. okay. انا توقعت نطلب من فوق شيء زي كذا. فينا مويه وذي الحركات. ابو تشلب ابو تشلب. لا لا لازم نرجع spawn الحين. باقي واحد. slash list. باقي 9. يلا وين؟ spawn هنا، شوف تعال هنا، تعال. كبير تعال. هذا ال spawn، هذا ال spawn. okay. لا استغفر الله، باقي سبعة واثنين spectate، طلع تسعة. في احد على وضعية النظرية كذا. لا طلع صوت الحين، ترى بيجونا. اه، في واحد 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 هنا. طبطب عليه. على اليمين، على اليمين، شفته؟ برا، من برا، من برا، من برا، من برا. اما اطلع لي. طلع، ايوه، لا لا لا. شفته؟ اها، yep. اتبع ريان، انت بت بت. يلا فيصل. اي، ما ينطق. من جد ما ينطق، كثر تغلب شجاعة. كفو كفو. لا فيصل، انتبه. لا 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 لا، والله ما ينطق. yes، كفو. كفو، هذا شو؟ امسك، امسك. والله ما ينطق. من جد. اي شيء، اي شيء معك؟ شيء، سروال، شيء، بنطلون، طاقيه. ما معي لا iron ولا diamond. شين طيب. شين ما في بعد شين. لا يا حبيبي، ناظر، ما تشوف تحت انت؟ والله اني okay، تروعت. باقي واحد يبدا deathmatch. ايش بعد؟ في stick هنا، ليش؟ top five. وش هذه؟ Hot dog، اما hot dog stick. وين؟ حاطين hot dog. وين؟ امسك. وين هتك؟ اما والله الظاهر يمديك تاكلها، بس شوف. اي، تعال تعال، في شيء هنا، تعال بوريك إياه، تعال. يا رب يكون موجود. فيه dispenser، فيه يمكن على ما اظن خبز واجد هنا. ايوه، هنا هنا، تعال سوي تعال، صح. خبز. اصبر. خذها خذها، هنا كان في ال dispenser ذا، فيه هنا. خبز. هذا خبز واجد. خبز ولا wheat؟ خبز خبز خبز، يعني جديد، يمكن حوالي خمسة او ست. Okay. معك حبة iron؟ Nope. diamond، شيء؟ رجعنا رجعنا spawn عشان اذا تعبت chest ات. لا والله تصميم map مرة حلو، لكن ما عجبتني سالفة ان هذه العشب مرة ابو كلب. ليش في ليش؟ اللي في ال hub يا اخي، احب ال hub اللي يكون مفتوح يعني ما حوله لا، شيء، تقدر تشوف والله حماس الحال. كذا. Oops. Shit، ما عاد في spawn. Deathmatch. ما يلا، عاد ما في. إيه، معك wheat؟ Nope، ما ياكل كانك تبغى. يلا يمدينا نفوز عليهم ان شاء الله. كم هم؟ هم اثنين ضدنا او ثلاثة او اثنين اثنين. لا. معليش. اثنين اكيد. امسك واحد وانا بمسك واحد، okay؟ Okay. لا ما شفتك. تعال تعال ريان، شوف، تعال. What's؟ افتح يا سمسم، فكر. في potions هنا، في dispenser. Welcome to Central Perk. اوه كفو، perk ولا يعني خلاص يا انا. زد، يلا يلا، انت انت. يلا يلا. تعسف. سيفك، أنا. جهز اغراضي، امسك امسك اللي وراي انت، ايوه من هنا، كفو. اح كبير فيصل، لا، مع السلامة. يلا الثاني، وخر يا حبيبي، وخر وخر يا حبيبي. فوت، فوت، فوت. وخر يا حبيبي، كفو والله. كفو، فوت فوت. امسك. معك helmet؟ Nope. Okay. ها، مهلل. جاهز؟ Yep. اصبر شوي، الله يستر، ترى اول مباراة العبها بعد ذا، بعد القطعة. Okay، واحد اثنين ثلاثة. اما معك اسهم، ايش في ماوسك؟ اقول لك علق بالاحيان، هذا خيار. لا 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 يا ريال، يا ريال، يا كفو كفو، خذ اسم خذ اسم خذ اسم. يا وسخ. خذ اسم خذ اسم. وراك ملقلق. خذ اسم خذ اسم، انت ملقلق. يا زلابة وقف. لا shit shit، لا لا. Yes، اول game العبه بعد القطعة. GG. Okay، هذا المقطع اليوم، لا تنسون like، تفضل subscribe، وتشوفون المقاطع الجايه، لان هالاسبوع تقريبا يوميا مقطع survival game، سواء كان survival game او بشكل عام في server The Hive، ف شيكوا على القناه بشكل يومي. وبس، كان معكم ريان اوسم زد وفيصل، مع السلامه. مع السلامه.